بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا المرحلة الثانية تاع تثبيت ويندوز 7. في المرحلة الأولى شرحنا باللي أي انستالاسيون تاع نظام تشغيل يفوت على 3 مراحل. قلنا المرحلة الأولى هي العمليات اللي نقوم بهم قبل التثبيت، المرحلة الثانية هي العمليات اللي نقوم بهم أثناء التثبيت، والمرحلة الثالثة هي العمليات اللي نقوم بهم بعد عملية التثبيت. في الدرس الأخير شرحنا العمليات اللي لازم نقوم بهم في المرحلة الأولى، وقلنا العملية الأولى هي لازم تعرف حالات التثبيت تاع الويندوز. قلنا فانيك لازم تعرف المواصفات والإصدارات تاع الويندوز وتاع الحاسوب تاعك، وشفنا فانيك كيف نحفظ المعلومات على الفلاش ديسك ولا على القرص الصلب. هذو وشفنا في المرحلة الأولى. اليوم إن شاء الله وش راح نشوفوا؟ راح نشوفوا كيف نحضروا البيوس تاعنا، راح نشوفوا فاني كيف نحضروا القرص الصلب تاعنا، راح نشوفوا كيف نثبتوا الويندوز، واخيرا راح نشوفوا كيف ناكتيفيو الويندوز تاعنا. اذا قبل ما نبداو عمليه شرح تثبيت الويندوز راح نشرح لكم الحاسوب كيف يمشي، هكا مش تفهموا مليح كيف تندير الانستالاسيون. شوفوا معايا مليح، اي حاسوب كي نشعلوه وش يدير؟ يروح مباشرة لواحد البروغرام اللي يعيطولو البيوس. فوالا هذا البيوس وش يدير؟ يروح مباشرة للقرص الصلب، يحوس على النظام التشغيل اللي راه في القرص الصلب اللي هو ويندوز، ويروح يطلعو اللارام اللي هي الذاكرة الحية. ومن بعد الويندوز كي يطلع اللارام تجي تصويرة في الشاشة. هذه بصفة عامة كيف يمشي الحاسوب. دوكا راح نوري لكم كيف تندير عملية تثبيت الويندوز. واش نديرو؟ نروحو نشعلو الميكرو تاعنا نورمال، الميكرو كي يشعل يروح للبيوس. هنا في البيوس هنا لازم حنا ندخلو للبيوس ونقولو له يا البيوس ما تروحش للويندوز اللي راهو في الديسك دور، روح للويندوز اللي راهو في الفلاش ديسك ولا اللي راهو في الدي في دي، وطلعه لنا في لارام. هكا واش راح يصرى؟ راح الاورديناتور راح يولي يتمشى بالويندوز اللي راهو في الفلاش ديسك ولا اللي راهو في الدي في دي، وبهذا الويندوز اللي راهو في الفلاش ديسك نروحو نحذفو الويندوز اللي راهو في القرص الصلب ونعاودو نديرو ويندوز اخر. اذا شوفوا كيف راح ندخلو في البيوس ونبدلو له الاتجاه تاعو. دونك واش نديرو؟ نروحو نجيبو الفلاش ديسك ولا الدي في دي ونحطوه في القارئ تاعو، ونروحو نديماريو البيسي تاعنا نطفيوه ونشعلوه. هنا غير تجينا الشاشه تاع الديماراج هذه كيما راكم تشوفوا هنا على الشاشه، نروحو نحوسو على كلمه بوت منيو ونروحو نشوفو واش من الزر اللي لازم نابيو عليه باش ندخلو في البوت منيو. هذا البوت منيو هو اللي راح نغيرو به الاتجاه من الديسك دور للفلاش ديسك كيما شرحت لكم قبيله. اذا بعد ما نضغطوا على اف دوس، ويلزم اف دوس تضغطوا عليها رابيدمون تدخلوا في البوت منيو هذا. هنا واش نديرو؟ نروحو نسيليكسيونيو كلمة يو اس بي، نسيليكسيونيوها بلي توش دو ديريكسيون ونروحو نديرو اونطري. بعد ما نديرو اونطري تجينا واحد الجملة هذه اللي راهي من تحت. هذه الجملة غير تجينا نروحو نزيدو نكليكيو على اي زر. اذا نعاود نروح نسيليكسيوني لا توش يو اس بي وندير اونطري، ومن بعد مباشرة غير تجيني هذه الجملة هذه نروح ندير اونطري. بعد ما ندير اونطري تجيني هذه لا فونتر. هذه لا فونتر ما تجيش في كاع لي بيسي، كاين اللي تجيهم وكاين اللي ما تجيهمش. ليسونسيال كي تجيكم هذه لا فونتر زيدوا ديروا اونطري، هاي مكتوبه هنا من تحت اونطري. اذا زيدوا كليكيو على اونطري وخلوا الاورديناتور هنا يطلع المعلومات تاعو. بعد ما يطلع المعلومات تجيكم هذه لاباج. هذه لاباج هي اول نافذه تاع ويندوز. هنا ننصحكم ما تمسوا والو، خلوها كيما راهي فرونسي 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 وروحوا مباشره كليكيو على سويفون. ومن بعد جينا هذه لا فونتر. هذه لا فونتر لا ميم شوز، روحوا مباشره للبوطون هذا انستالي مانتونون وروحوا نكليكيو عليه. ومن بعد جينا هذه لا فونتر. هذه لا فونتر لا ميم شوز ما تجيش في كاع لي فيرسيون ويندوز. اذا ولا جاتكم هذه لا فونتر خيروا اون فيرسيون من لي فيرسيون هذو تاع ويندوز. جينيرالمون الناس تخير لا فيرسيون انتيغرال وكاين اللي يخيروا لا فيرسيون بروفيسيونيل.
هنا قبل ما نواصلوا شوفوا مليح مثلا كيما هذا ويندوز انتيغرال، كاين زوج، كاين ويندوز انتيغرال 86 وكاين ويندوز انتيغرال 64. دوكا واش تخيروا فيهم؟ اسكو تخيروا 64 ولا تخيروا 86؟ انا واش نقول لكم؟ انا نقول لكم اللي عنده لا رام تحت 2 جيجا، عنده 1 جيجا ولا، يخير هذه انتيغرال 86 ولا بروفيسيونيل 86. واللي عنده لا رام اكثر من 4 جيجا يروح يخير ويندوز انتيغرال 64 ولا ويندوز بروفيسيونيل 64. بعد ما تسيليكسيونيو لا فيرسيون تاع الويندوز اللي حبيتو تنستاليوه روحوا ديروا سويفون. هنا تجيكم هذه النافذه. هذه النافذه تنقسم الى قسمين، كاين ميزا نيفو وكاين بيرسوناليزي. نتوما روحوا كليكيو على بيرسوناليزي. كي نكليكيو على بيرسوناليزي تجينا هذه النافذه. هنا يا جماعه وين لازم تركزوا مليح ولازم ما تغلطوش. هذه المرحله اللي راح نحضروا فيها القرص تاعنا. شوفوا معايا مليح، هذه النافذه راهي عطاتنا اجزاء تاع القرص تاعنا. عندنا الجزء الاول وعندنا الجزء الثاني وعندنا الجزء الثالث. الجزء الاول مكتوب فيه بارتيسيون 1، الجزء الثاني مكتوب فيه بارتيسيون 2، والجزء الثالث فيه مكتوب بارتيسيون 3. هذو الاجزاء تاع القرص تاع الحاسوب اللي احنا نصطالي فيه الويندوز. هنا تتبعوا معايا مليح وركزوا، راح نشرح لكم هذه النافذه. شوفوا معايا مليح، الجزء الاول فيه 100 ميجا. هذا الجزء واش مكتوب فيه هنا سيستم. اذا هذا الجزء الاول فيه المعلومات تاع الويندوز اللي راهم انستالي في الديسك دور. نروحوا للجزء الثاني وين مكتوبه بارتيسيون 2. هذه بارتيسيون 2 هي اللي راهم انستالي فيها الويندوز اللي حنا نعيطوا لها سي، لا بارتيسيون سي. ولا بارتيسيون الثالثه هي لا بارتيسيون دي. شوفوا معايا مليح، دركا انا واش راح ندير؟ دركا نروحو نسيليكسيونيو لا بارتيسيون 2 اللي هي سي اللي فيها الويندوز. واش نروحو نديرو؟ نروحو نفورماطيو هذا الجزء. واش معناتها فورماطي؟ نروح نمسح كاع واش كاين هنا لداخل ونروح نعاود اون نوفيل انستالاسيون. هذا الجزء الثالث ما نمسوش. على ما نمسوش؟ خاطر هذا الجزء الثالث راني داير فيه كاع المعلومات توعي اللي ما يلزمش يروحوا. داير اني كاتب لكم هنا ارشيف. هذا الجزء راني رونوميتو قبل ما نبدا عمليه الانستالاسيون. اذا نسيليكسيوني القرص الثاني هذا اللي هو سي هذا، ونروح لتحت هنا وين مكتوبه اوبسيون دو ليكتور ونكليكي عليها. فوالا يجوني هذو 3 كلمات اللي هي سوبريمي، فورماتي ونوفو. شوفوا نوفو راهي ديزاكتيفي ما تمشيش، فورماتي راهي تمشي، وسوبريمي راهي تمشي. اذا وين نروح نكليكي؟ اسكو نكليكي على سوبريمي ولا نكليكي على فورماتي؟ هنا لو كان نكليكي على سوبريمي الاورديناتور واش راح يدير؟ راح يحذف لي هذا الجزء، يحذفه كاع يولي ما اكزيستيش. الور انايا ماشي راح نسوبريمي لا بارتيسيون هذه، انا راح نفورماتيها برك، معناتها راح نمحي واش كاين فيها. اذا واش ندير انا؟ نتاكد بلي مسيليكسيوني لا بارتيسيون 2 وروح نكليكي على فورماتي. الاورديناتور هنا واش يدير؟ يروح يفورماتي لي كاع المعلومات اللي راهم في القرص سي. هنا بعد ما نكليكيو على فورماتي يجينا واحد الميساج اللي راح يحذرنا بلي المعلومات تاعنا راح كاع ينحذفوا. حنا نكليكيو على اوكي. هنا بعد ما يكمل عمليه فورماتاج نروحو نكليكيو على سويفون. هنا بعد ما نكليكيو على سويفون الاورديناتور يبدا عمليه تثبيت. فوالا هنا تبدا عمليه تثبيت تاع الميكرو تاعنا. اذا كي تجيكم هذه النافذه معناتها الاورديناتور ابدا الانستالاسيون تاعو. هنا الانستالاسيون راح تفوت على مراحل، او كتبهم لكم هذو المراحل اللي هما عباره عن 4 مراحل. اي مرحله يكملها يدلكم اون فلاش فيرت قدامها. هنا بعد ما يكمل لي 4 زيتاب تاعو الاورديناتور راح يطفى ويعاود يشعل وحده. هنا دوك واش يدير الاورديناتور وحده؟ يطفى ويعاود يشعل. هنا الاورديناتور طفى وعاود شعل. فوالا تعاود تجيكم هذه النافذه. هنا الاورديناتور راح يواصل الانستالاسيون تاعو. ومن بعد كي يكمل الاورديناتور الانستالاسيون تاعو النافذه الاولى اللي تجي هي هذه.
هذه النافذة فيها زوج إطارات. في الإطار الأول اكتب الاسم اللي تحبه، اسم تاعك ولا اسم تاع المستعمل تاع الحاسوب، هنا تكتبه داخل الإطار الأول. وفي الإطار الثاني تكتب الاسم تاع الحاسوب، وهذا الاسم تاع الحاسوب هذا نسحقوه بزاف في الشبكة المحلية في الريزو لوكال. مثلا كي يكونوا دو بيسي مكونيكتين مع بعضهم بعض، نجمو نعرفوا البيسي الأول تاع من والبيسي الدوزيام تاع من. هذو الإطارات لازم يتعمروا. بعد ما تعمرهم تروح تكليكي على لا توش سويفون. بعد ما تجيكم هذه النافذة راح يطلب منكم إدخال كلمة السر تاع الكونت تاعكم. أنا هذه المرحلة نفوتها، نفضل ندير المود باس ومن بعد ما نكمل الانستالاسيون، ما نحبش ندير المود باس دركا. روحوا مباشرة وكليكيو على سويفون. هنا كي تجيكم هذه النافذة راح يطلب منكم إدخال مفتاح تاع الويندوز. هنا باش تاكتيفيو الويندوز تاعكم. جينيرالمون هذيك لاكلي تسيبوها في لابوشيت تاع ويندوز. اللي ما عندوش لاكلي وعنده الكراك هنا ما يعمر والو، يروح مباشرة يدير سويفون. هنا ملاحظة قبل ما ندير سويفون ننصحكم ديكوشيو هذا البوطون هذا، ديكوشيوه وروحوا كليكيو على سويفون. ومن بعد تجيكم هذه النافذة. هذه النافذة اللي فيها 3 بوطون، عندها بوطون احمر من التحت وعندها 2 بوطون خضر. هنا باش ما تكسروش راسكم، هنا اللي عنده كونيكسيون يكليكي على الاولى، واللي ما عندوش كونيكسيون يكليكي على اي وحده فيهم، بغات الحمراء ولا الخضراء. هنا على اللي عنده كونيكسيون يكليكي على الخضراء، خاطرش هنا لورديناتور راح يدير لي ميزاجور تاوعو وراح يبروتيجي لك الميكرو تاعك. دونك من الاحسن تكليكيو على هذه الخضراء الاولى. هنا بعد ما تكليكيو على الخضراء ولا الحمراء تجيكم هذه النافذة. هذه النافذة وين راح يطلب منك تريقلي الساعة وتريقلي لو فيزو اورير. هذه ولا حبيتو ما تريقليوهاش دركا، نجمو نريقليوها بعد ما نكملو الانستالاسيون. روحوا ديروا سويفون. تجينا هذه النافذة. هذه النافذة ما تطولش وتروح ويجينا البيرو تاع الويندوز. فوالا هنا الانستالاسيون رانا كملناها. بعد ما كملنا الانستالاسيون تاع الويندوز درك ان شاء الله راح نوريكم كيفاه تاكتيفيوه. قبل ما ناكتيفيو الويندوز راح نوري لكم كيف تعرفوا الويندوز تاعكم ماكتيفي ولا مش ماكتيفي. اذا وين نروحوا باش نشوفوا الويندوز تاعنا ولا ماكتيفي ولا لا؟ نروحوا للايقونه اللي مكتوب فيها اورديناتور، نروحوا نكليكيو عليها بلا دروات فوالا، ونروحوا نكليكيو على بروبريتي. جينا هذه النافذه. هذه النافذه لو كان نروحوا من التحت نصيبوا مكتوبه اكتيفاسيون دو ويندوز. هنا من التحت نروحوا نشوفوا اسكو الويندوز تاعنا راهو اكتيفي ولا لا. شوفوا هنايا قال لك فو دوفي اكتيفي مانتونون، اكتيفي ويندوز مانتونون، معناتها بلي الويندوز ماهوش اكتيفي، راهو يطلب منك باش تاكتيفي الويندوز. اذا هنا الويندوز تاعنا ماهوش اكتيفي. دوك تشوفوا نروحوا ناكتيفيو الويندوز ومن بعد نعاودوا نولوا لهذه النافذه وتشوفوا من التحت يدنا علامه اللي تبين بلي الويندوز تاعنا راهو اكتيفي. دونك نعاود نغلق النافذه تاعي ونروح نعاود نكليكي على الايقونه اورديناتور، نروح للفلاش ديسك تاعي ونروح نكليكي عليه، نروح نحوس على لو دوسي كراك. هذا الدوسي نروح نفتحه، نزيد نصيب ان اوتر دوسي نزيد نكليكي عليه ونروح نكليكي على الويندوز 7، نكليكي عليه دو فوا تجيني هذه النافذه. وين نروح نكليكي على لو بوطون انستال، زيد تجيني هذه النافذه ندير اوكي. هنا دوك واش ندير؟ نستنى يجيني الميساج تاع روبوتي لورديناتور. فوالا كي يجي هذا الميساج هنا يكتب لك بلي لاكتيفاسيون راهي تمت. درك ما بقانا غير نديرو اوكي، لورديناتور يطفى ويعاود يشعل. دركا بعد ما لورديناتور طفى وعاود يشعل دوكا نروح نشوفوا اسكو الويندوز تاعنا تاكتيفا ولا لا. واش نديرو؟ نعاودو نولو الايقونه تاع لورديناتور نكليكيو عليها بلا دروات ونروحو نديرو بروبريتي كيما قبيلات، نروحو نشوفو لتحت. شوفوا هنا لتحت اي جاتنا واحد لا فينيت، واحد البطاقه صغيره هنايا. هذه البطاقه كي تخرج نعرفوا بلي الميكرو تاعنا راهو اكتيفي، وديجا هنا راهو كتب ويندوز اي تاكتيفي. هذه هي الطريقه اللي نستعملوها باش ناكتيفيو الويندوز تاعنا.
ان شاء الله هذا الدرس تكونوا استفدتوا منه. المره الجايه ان شاء الله راح نكملوا المرحله الثالثه تاع الانستالاسيون تاع الويندوز، ومن بعد ان شاء الله نولوا نديروا تطبيقات. بارك الله فيكم على المتابعه، والسلام عليكم.